السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا الكور ديال شيمي دو ستريسيون على الموقع www.exomar.com. قبل ما نشوفوا لا نورماليتي نشوفوا واحد التعريف ضروري وهو الكونسونطراسيون مولر وكونسونطراسيون ماسيف. قبل ما نديروا هذا التذكير نشوفوا شكون هو السوليسيون. السوليسيون هو الحلول، حيت كنقولوا محلول كنعرفوا انه عبارة على جوج حوايج. المحلول كيكون عبارة على المذيب بلس المذاب. المذيب وهو سولفون والمذاب هو سوليتي. الوغ السولفون كيكون عبارة على ليكيد، عبارة على سائل و اكزومبل بحال الماء. والسوليتي كيكون عبارة على مادة وكيكون كما كنقولوا بحال السكر. بحال هذا اكزومبل الماء زدنا له السكر، يعني انه داك السكر كيدوب وكيعطينا واحد سوليسيون، كيعطينا واحد المحلول. حيت سمى محلول يعني كاينه واحد العمليه وقعات ما بين المذيب والمذاب، سوليسيون صافي. الوغ نمحيو هذا ونكملو التعريف ديالنا. دابا نشوفو لا كونسونطراسيون مولار. لا كونسونطراسيون مولار كنرمزو لها بالسي وكتساوي لنا ان على في. ان وهي لا كونتيتي دو ماتيير و في وهي لا فوليوم. الله اكبر كيودي. نكملو الكور ديالنا. الوغ بالنسبه لا كونسونطراسيون ماسيك وهو عباره على سي كما كنشوفو بحال وهنا ام ايكال ام على في. ام وهي بالغرام و في وهي باللتر. ام كما كنقولوا عباره على واحد لاماس ديال داك السوليد ديال اللحو، داك السكر ولا داك هذاك كما كنقولوا. و في وهو الحجم ديال داك سولفون اللي عندنا. الوغ ندير واحد اكزومبل هنا في تاع اكزومبل هنا. الوغ اكزومبل الاول ندير واحد قاروره بحال هكا، عباره يكون وسطها اكزومبل 2 لتر بحال هكا، 2 لتر ديال الماء صافي، 2 لتر ديال الماء. الوغ ونضيفوا لها واحد كما كنقولوا له السولفون وهو NaCl. شحال نضيفوا له؟ نضيفوا بالمول. شحال من مول نضيفوه؟ نضيفوا تقريبا 0.1 مول، 0.1 مول. الوغ وين حنايا لو كونسونطراسيون مولر بالنسبه لهاد الغلاصي. كونسونطراسيون مولر سي سامبلومون هو اس كتساوي لنا التركيز، اما كنرمزوا لها بالسي بحال هكا، عفوا بالسي، ولا بهاد المعقوفات هكا وكنحطوا ان ا سي ال صافي. شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا ان وهو 0.1 و في وهو الحجم هو 2. شحال غتساوي لنا؟ غتساوي لنا 0.05. الوحده كما كنعرفوها مول بار لتر صافي، لان هذا عندنا بالمول وهذا باللتر. داكشي عندنا مول مقسوم على لتر ولا مول فوا لتر موان زان. الوغ هاد ليكزومبل سي سامبل. نديرو شي اكزومبل اخر. نمحيو هذا. الوغ شحال كيساوي لنا لا كونسونطراسيون؟ ندير واحد ليكزومبل اخر. عندنا واحد القنينه نفس الحاجه، عندنا ان ا سي ال. الوغ ان ا سي ال نضيفو دابا نضيفوه بالغرام، 5 غرام ديال ان ا سي ال على واحد المحلول وهو الماء كما كنقولوا، عباره على 0.1 لتر ديال الماء. الوغ بغينا نحسبوا التركيز اللي عندنا هنايا. لو كونسونطراسيون ماسيك كتساوي لنا الكتله على الحجم. الكتله وهي 5، عندنا الوحدات بالغرام ما عندنا ما نحولوا 0.1. شحال كتساوي 5.0.1؟ كتساوي 50 الغرام بار لتر. سي بيان، سي سامبل. نديرو حنا زدنا واحد 0.1 لتر. نشترطوا ان ضفنا 0.1 لتر ديال الماء. شحال غادي يولي التركيز ديال هذا؟ كنخدموا العلاقه ديالنا سي 1 في في 1 التركيز البدئي قبل ما نضيفوا داك اللتر كيساوي سي 2 اللي بغينا التركيز لو كونسونطراسيون ماسيك توتال اللي بغينا حنايا
فوا في 2 وهو في توتال اللي عندنا هنايا. الوغ كما كنعرفوا الا جبنا في هنا لهنا تولي في 2 صافي، غتولي لنا في 2 يعني اللي بغينا شحال كيساوي لنا نكتبوها هنايا سي 2 كتساوي لنا في 1 في 1 في سي 1 على في 2. الوغ سي 1 حسبناها هي 50 فوا في 1 0.1 مقسومة على في 2 هو الحجم الكلي هنايا هو 0.1 بلس 0.1 يعني كتساوي لنا 25 غرام بار لتر صافي. 25 غرام بار لتر سي سامبل. ولا كديروا الغولاسيون ديالنا عندنا الحجم الكلي هنايا شحال هو يعني سي ام شحال كتساوي ام الكتله وهي 5 غرام مقسومه على الحجم الكلي عندنا هنا هو 0.2 كتساوي لنا 25 غرام بار لتر صافي. الوغ نشوفوا دابا البارتي الثانيه بالنسبه لهذا الكور هذا البارتي المهمه في هذا الكور. بالنسبه للنورماليتي كما كنشوفوا كنرمزوا لها بان كبيره. الوغ ان كتساوي لنا بي في سي، بي وهي النومبر دو ايكيفالون و سي وهي كونسونطراسيون مولار هضرنا في البارتي سفيتا وحده ديالها هو المول بار لتر. الوغ بي وهي لو نومبر دو ايكيفالون هو اللي جديد علينا، و ان وهي كما كنقولوا النورماليتي وحده ديالها ان سي سامبل حيت النورماليتي وحده ديالها هي ان. الوغ اول حاجه نومبر دو ايكيفالون كنديرو نعرفو النومبر دو ايكيفالون جوج حاجات، اما بالاسم اما نسميو مونو اسيد كنعرفو بي ايكال 1 كنسميو دي اسيد كنعرفو ان بي ايكال 2 واحد المحلول عنده تري اسيد كنعرفو بي ايكال 3 صافي. هذه في الحاله اللي عطانا السميه. في الحاله اللي كانت بي كتساوي 4 5 راه تقدر بي تساوي 4 5 6 تقدر تساوي 1 2 3 كما كنشوف في هذا ليكزومبل. في هذه الحاله اللي ما عطاناش السميات عطانا العنصر HCl. الوغ HCl الا جبنا الماء وضفنا HCl اش كيعطينا المحلول كيعطينا كيتفكك كيعطينا Cl موان بلس H3 او بلس. الوغ شكون اللي كيتحكم لنا في النومبر دو ايكيفالون هو H3 او بلس. الوغ ثلاثه الحوايج اللي كيتحكموا لنا في النومبر دو ايكيفالون اخلعوا له هو H3 او بلس او اش موان والالكترون. الوغ هاد ثلاثه الحاجات هما اللي كيتحكموا لنا في عدد ديال النومبر دو ايكيفالون. العدد اللي كيكون هنا هو اللي كيحدد لنا النومبر دو ايكيفالون. شحال عندنا اش 3 او بلس هنا عندنا واحد هنايا واحد يعني ان بي ايكال 1 في هاد ليكزومبل. الوغ نديرو هكا. الوغ في هاد ليكزومبل كما كنشوفوا عندنا H3 او بلس عندنا جوج H3 او بلس يعني P ايكال 2. عندنا في هاد ليكزومبل H3 او بلس عندنا 3 يعني P ايكال 3. سي سامبل سهله بزاف كنفككوها نضيفو الماء وكتعطينا الايكواسيون ديالنا وكنحددو H3 او بلس العدد ديالو هو P ديال الايكوالون. الا حددنا هنايا يعني ان n شحال كتساوي هنايا n كتساوي نومبر دو كونسونطراسيون مولار. علاش؟ لان بي كتساوي لنا واحد في نص عندنا كونسونطراسيون مولار الجوجه ان كتساوي لنا جوج في كونسونطراسيون مولار نورماليتي ثلاثه كتساوي لنا ثلاثه في كونسونطراسيون مولار. الوغ ندير واحد اكزومبل بحال اكزومبل اش او موان يقدر يكون بحال ان ا او اش. الوغ الا درنا هذا اش دوزو الوغ شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا ان ا بلس زائد او اش موان. كما كنشوفوا هنايا عندنا بي ايكال 1 بي ايكال 1 صافي لان عندنا هنايا 1 يعني السميه ديال هذا هو مونو اسيد لان بي ايكال 1 السميات خاصهم يتحفظوا. التفكيك وكذا دابا نعرفوا هاد البارتي كيفاش نفككوا المسائل ديالنا ايكواسيون ديالنا كيفاش نحصلوا على ايكواسيون. وبالنسبه ل ثلاثه الحوايج اللي خاصنا نعرفوهم وهو ان النومبر دو ايكيفالون كيتعلق بثلاثه الحوايج
هو H3 او بلس او H موان والالكترونات او موان. صافي. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.